السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نتطرقوا لأول حصة عندنا في لي بولينوم، النسخة الجديدة اللي تكون بروفيسيونيل على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو مروك. مزيان. الوغ اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا كما العادة، بما أن الحصة الأولى غادي نشوفوا ديفينيسيون ديال لي بولينوم، ونشوفوا بعض المصطلحات اللي ضروري أننا نكونوا عارفينهم. الوغ أول حاجة نقرا الديفينيسيون ديالي. اشنو قال لك عندنا لونسومبل كا، حيت نرمز لك كا مزيان. كا جوج حاجات في هاد الكره هادو عقل عليها، اما ار المجموعه ار او المجموعه سي. مزيان، كا اما المجموعه ار ولا المجموعه سي، وحده فيهم. مزيان، كنرمزو لها كا. سي تري بيان. الوغ دابا نقراو الديفينيسيون ديالنا. On a appelé polynôme à coefficient de K، يعني يقدر يكون R ولا C، tout élément de la forme P égale P de X. يعني نقدر نكتبو على شكل P de X. P حرف كيلكون كيما كان، نقدر نكتب أنا F بولينوم نسميها F، أو نسميها F de X. صافي، سي تري بيان. هادي البوان الأولى. اشنو خاصها تكون لا فورم ديالها؟ تكون لا فورم ديالها على شكل A0 plus A1 fois X1 plus A2 fois X2 plus A3 fois X3 plus AN fois XN. مزيان. كيفاش لا فورم؟ اكزومبل تكون بحال هكا، تكون كتساوي لنا اكزومبل 5 x أس 2 زائد 3 x زائد 7 اكزومبل. صافي، دونك هادي لا فورم ديالها بحال هكا. سي بيان. دونك الاكس عندنا أس واحد العدد ان، يعني يقدر يكون أس واحد اكس أس زيرو، هنا راه اكس بحال قلتي اكس أس زيرو اكسيتيرا، اكس أس واحد اكس أس جوج اكسيتيرا. دونك نعطيو شي امثله اللي ماشي بولينوم، ماشي هاد لا فورم هادي. الا بحال الاكزومبل بلاصه هادي كتب لك دونك هنا 7، نقولوا بلاصه هادي كتب لنا الين دو اكس. دونك هادي ماشي بولينوم. صافي، لان ماشي بهاد لا فورم هادي. هو قالك اكس اس شي حاجه، ماشي دخلها وسط انين. دونك هادي ماشي بولينوم. اكزومبل وحده اخرى، يعني 5 اكس او كاري زائد اكسبونونسيال اكس، هادي ماشي بولينوم. اكزومبل اخر بحال قلتي 7 اكس او كاري زائد غاسين دو اكس، هادي ماشي بولينوم لان درتي غاسين، هو عطاك غير خاصو يكون اكس. اكزومبل اخر درنا اكس الين يقدر يكون بحال هكا 7 اكس او كاري زائد واحد مقسوم على اكس. دونك هادي ماشي بولينوم لان ما كاينش واحد على اكس. فهمتي؟ غتقول لي رفعها للفوق غتولي اكس ناقص واحد، ولكن هنايا ناقص واحد عندنا ان ان كنتمي الى ان، خاصها تنتمي لمجموعه ان، وناقص واحد ما كينتميناش لمجموعه ان. المجموعه ان هي صفر واحد جوج ثلاثة، وما فيهمش لي فيغول فاصل. الوغ نتمنى انكم فهمتوا لا فورم الضروريه باش نقولوا عليها انها بولينوم. مزيان. الوغ هاد الكتابه نقدروا نكتبوها على شكل مجموع، يعني ان لا سوم ديال ك من زيرو ديال ان حتى لان نورمالمون تلقى في الكور ديالك حتى البلوس لانفيني، غير انا اللي طبسيت حبست حدا ان، حبست في ان. صافي، ديال ا ك حتى الاكس أس ك. مزيان. إلا جينا نعوضو لاصوم ديالنا باش نبداو بصفر، يعني أ صفر في إكس أس صفر. إكس أس صفر شحال كيساوي؟ صفر واحد عفوا. إكس أس صفر كيساوي واحد، أي حاجة أس صفر كتساوي واحد. دونك واحد في أ إكس في أ إكس في أ ك كتساوي لنا أ زيرو. صافي، لأن ك هو صفر، أ زيرو في واحد يعني أ زيرو إكسيتيرا. بلوس عاوتاني ك راه كونتور، هادي عاوتاني نعوضوه بواحد، ا واحد في اكس واحد ها هي، بلوس ا جوج في اكس دو اكسيتيرا حتى لان ا ان اكس ان. سي تري بيان. دونك كيما كنعرفو ان البولينوم سي ان فونكسيون، واحد لا فونكسيون، ولكن ماشي لا فونكسيون بالشروط ديالها، ماشي لا فونكسيون كيلكون. لا، خاص فونكسيون يكون عندها الشروط ديالها. الشرط الاول انها تكون على هاد لا فورم هادي، والشرط الثاني انها تكون ان كتنتمي لنا المجموعه ان، وهاد ا زيرو ا حتى ا ان خاصهم ينتميو لنا للمجموعه ك اس ان. يعني ك شكون هي ك؟ يعني يقدروا ينتميو لنا الار ولا ينتميو لنا للسي، مجموعه سي. مزيان. الوغ حيت كنقولوا بولينومي ان فونكسيون يعني كتلعب لنا الدور ديال فونكسيون. دونك ها هي بي فونكسيون، هي واحد لابليكاسيون من اونسومبل دو ديبار ك.
اللي يقدر يكون ار، اكزومبل حنا نديرو ار ولا سي. دونك ار تونفيغ اش، تونفيغ انسومبل دو اريفي. شكون هو؟ هو ار. دونك حيث اكس كينتمي لنا تونفيغ اش تونفيغ بي دو اكس، يعني الايماج ديال لا فونكسيون ديالنا. سي تري بيان. الوغ حيث ان ان كينتمي لنا المجموعه ان، وحيث ان ا0 ان اكسيتيرا كينتميو لنا الكا اس ان. دونك هادي باش نقولوا عليها انها بولينوم. مزيان. الوغ نديرو شي اكزومبل بحال قلتي كيما درنا دابا 8 اكس اس 2 زائد 5 اكس زائد 1. يقدر يكون بحال هكا. هذا سي ان بولينوم لان الشروط كاملين كاينين. الشرط الاول ان هنايا فوا واحد يعني اكس اس صفر ياك. الشرط الاول ان هادو ابارتيان ا ان كينتميو لنا المجموعه ان. صافي. الشرط الثاني وهو انه هادو واحد وخمسة وثمانية ابارتيان ا ار و ابارتيان ا سي بجوج كاع. الشرط الثالث وهو انها كتكتب على هاد لا فورم هذا كما كنشوفوا. لا فورم ديالنا ما كاين لا اكسبونونسيال لا راسين دو اكس لا والو. سي بيان. مزيان. الوغ نمحيو هذا دابا ونكملوا الكور ديالنا. الوغ دابا نشوفوا اول ديفينيسيون عندنا. قال لك l'ensemble de polynômes à coefficient de k est noté k de x. سي سامبلومون دابا بلاصه ما يقول لك في ليكزارسيس اكزومبل بلاصه ما يقول لك ان بي اي ان بولينوم كيقول لك بحال هكا بي. عندنا بي كتنتمي لنا المجموعه ك دو اكس. صافي انت كتعرف انها بولينوم. صافي هذه هي المجموعه. هذه هي باش كنعرفوا واحد لا فونكسيون واش بولينوم. كيقول لك ان فونكسيون بي ابارتيان ا ك، يعني انها بولينوم. سي سامبلومون هذا هو التعريف. ك يقدر يكون ار، يقدر يكون هنايا رمز لك ار ولا سي. مزيان. لا ديفينيسيون الثانيه شنو كيقول لك لا بولينوم ايغال زيرو سي سولمون سي بور توت ك ابارتيان ا ان فان ا ك ايغال زيرو. يعني جميع لي كونفيسيون ا زيرو ا ان حتى ا ان خاصهم يكونوا كيساويو كاملين زيرو باش نقولوا ان البولينوم كتساوي لنا زيرو. صافي. يعني شي حاجه بسيطه هذه. مزيان. سي ا ان كيخالف الصفر، يعني ا ان وهو اللي مضروب في اكس ان يعني الحد ان وهو اكبر عدد عندنا. فهمتي؟ كنبداو من صفر واحد جوج حتى الان اكبر عدد. اكزومبل هنايا 5 اكس أس 7 زائد 5 اكس او كاري زائد 7. صافي. الوغ هادي سي ان بولينوم يعني تكتبت على هذا الشكل هذا. صافي. مزيان. غتقول لي فين راه اكس اس 6 اكس اس 5 اكسيتيرا هادوك عندهم لي كونفيسيون كيساويو صفر، يعني لو كونفيسيون ديالهم كيساويو زيرو. يعني زيرو في اكس اس 6 راه كتساوي لنا صفر. صفر بلس هذا دونك حيدناهم بحال حيدناهم. سي بيان. الوغ اشنو قلنا ان ان في هذه الحاله هو اكبر اس عندنا هنايا. هو اكبر اس هو ان ايغال 7. صافي. مزيان. الوغ هنايا شنو كيقول لك ان الا كانت عندنا ا ان، يعني شكون هو ا ان هنايا؟ هو 5 في هذه الحاله في هذا ليكزومبل هذا. يعني ان ا ان هو 5 هو اللي مضروب في ديك اكس اس ان اكبر عدد. مزيان. الوغ ان اي لو دوغري دو بولينوم بي. مزيان. هذا هو كيتسمى الدوغري. صافي. حيت سمع دوغري وهو اكبر اس عندنا هو كيتسمى دوغري. مزيان. دونك الا قلت لك هذا بولينوم عطيني لا دوغري ديال لا بولينوم سميو هاد لا بولينوم كي. لا دوغري ديال بولينوم كي اش تقول لي؟ اون نوتي دوغري كنرمزوا لها ب دوغري دو كي في هاد ليكزومبل ياك. اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اكبر اس. شكون هو اكبر اس؟ هو 7. دونك هذا هو الدوغري ديال كي ايغال 7. علاش لزم عليك هاد الشرط هذا؟ قالك ان ا خاصها تخالف لنا الصفر. ا اس ان كتخالف لنا الصفر. علاش؟ فوقاش ا الا كانت ا اس ان كتساوي الصفر هو اكبر اس. شكون هو اكبر اس هنا؟ دونك الا كانت هنا دونك بحال هاد ليكزومبل. دونك هاد ليكزومبل باش تفهموا مزيان شكون هو اكبر اس تقول لي نتايا هو هذا. دونك 5 الا كانت كتساوي الصفر راه يعني هذا كيساوي الصفر ما بقالناش. دونك هذه هي بولينوم عاوتاني. شكون هو اكبر اس؟ راه ماشي هذا هذاك راه كيساوي لنا الصفر. شكون هو اكبر اس هنايا؟ غتقول لي جوج، يعني ان 5 غنقولوا ان ا ان كتساوي الصفر. 5 كتساوي الصفر
دونك الصفر ماشي هو هذا. شكون هو اكبر اس هنايا؟ غتقول لي اكبر اس هو اكس اس صفر. دونك 7 خاصها تساوي هي صفر. دونك حيت يقولك ان ان كتساوي صفر، هذا كيعني ان البولينوم ديالنا كتساوي لنا زيرو، يعني صفر. بولينوم صفر، فهمتي؟ دونك حيت كتكون بولينوم صفر، شكون هو الدوغري ديالها؟ واحد البولينوم كتساوي زيرو، شكون هو لا بولينوم ديالها؟ لا دوغري ديالها ما كاينش عندها الدوغري، ما كاينش عندها الدوغري، صافي. ما كيكونش عندها الدوغري، ما كيكونش، يعني الدوغري ما عندناش، ما كيكونش اصلا، صافي. حيت كتكون بولينوم ايغال زيرو، واحد الفونكسيون زيرو، فونكسيون زيرو، دونك الدوغري ما عندهاش، فهمتي؟ اما الا كان اكزومبل باش تفهموا مزيان، اكزومبل عندنا واحد لا فونكسيون كونستانت ثابته، يعني واحد البولينوم كونستانت، يعني بحال بي، نقولوا بي ايكال 5 كتساوي لنا 5، ياك فاش مضروبه هي مضروبه في اكس اس اش اس صفر. الا قلت لك الدوغري ديال هذه هي زيرو، الدوغري ديال هذه وي، الدوغري ديال بي ايكال زيرو، مزيان. اما حيت نحط لك بي ايكال صفر، الدوغري دو بي ما عندناش، ما كاينش. داكشي على الشرط كيقولك ان ان خاصها تكون كتخالف الزيرو باش نقولوا على هاد ان دوغري، فهمتي؟ باش نقولوا على هاد الصفر هذا انها دوغري. سي تري بيان. وي تقدر تقول لي ان هذه الصفر راه مضروبه في اكس، ولكن راه اكس اش يقدر يكون اكس 20 راه تعطيك صفر، اكس صفر راه تعطيك صفر، اكسيتيرا، فهمتي؟ دونك ما عندهاش دوغري. سي تري بيان. نتمنى انكم فهمتوا هاد لو بوين هادي مزيان. نكملوا الكور ديالنا باش نضبطوا جميع المسائل اللي عندنا. دونك ان اشنو كيتسمى ان؟ ان وهو الكونفيسيون دومينا دو بولينوم بي. شكون هو ان؟ هو اللي كيكون مضروب في الدوغري كبير. دونك اكزومبل، دونك 3 اكس او كاري زائد 5 اكس زائد 1 اكزومبل. هادي سي ان بولينوم، سي بيان. دونك نومبر 3 هذا هو ان، كنشوفوا اكبر دوغري هو ان، دونك هاد 3 هو ان، مزيان. هذا هو كيتسمى كونفيسيون دومينا. كونفيسيون دومينا هادو مصطلحات خاص تكون عارفهم. سي سامبلومون الا كانت هاد ان هادي كتكتب على شكل بحال هكا، دونك هنا يعني لا فونكسيون دومينا شحال كيساوي؟ واحد. تقول لي الصفر، وكان صفر ما تكونش هادي، دونك هنا مضروبه في واحد، يعني بحال هاد ليكزومبل هادي، مزيان. دونك هاد البولينوم اش كتسمى؟ هاد البولينوم هادي سي سامبلومون كتسمى بولينوم يونيتير، يعني حيت كيكون ان ايكال ان، دونك هاد لا بولينوم هادي اش كتسمى؟ بولينوم يونيتير، مزيان. حيت تسمى بولينوم يونيتير كتعرف ان ان كيساوي لنا واحد، يعني كتكتب على هاد الشكل هذا، مزيان. دونك هاد المصطلحات ضروري انك تعرفهم، لان من بعد في الرياضيات دونك كتحتاج هادشي. كيقولك بي ان بولينوم يونيتير اكسيتيرا في بي دي اف كتقرا الكود كتكون فاهم مزيان. في لي ماتريس اكسيتيرا كتحتاج هادشي بزاف. الوغ نكملوا. الوغ هاد لا تيرم كامل، يعني اكزومبل نديرو هنايا ردوها 3 كما كانت في الاول. دونك هاد لا تيرم كامل هذا اللي فيه اكس اس ان على ان، هذا هو كيتسمى لو تيرم دومينون، سي سامبلومون دو بي، مزيان. دونك هادشي غير، دونك هادو غير بعض المصطلحات اللي خاصكم تضبطوهم. الوغ سوا كيو اشنو قلت لك؟ ابارتيان ا كا دو اكس. اش كتعني ان كيو ابارتيان ا كا؟ يعني انها بولينوم. بلاص ما نقولك ان كي اي ان بولينوم، دونك حطيتها هكاكا بالرموز، مزيان. يعني اش؟ يعني ان لا كونفيسيون ديالو هو بي كا، يعني كتبتها على هاد السيتاسيون. دونك لا كونفيسيون ديالو بي كا و اكس ان نحمل كا ايكال ان. انا قلت لك حتى الان، دونك نورمالمون في الكور تلقى حتى البلوس لانفيني، انا غير اللي التبسيط، فهمتي؟ مزيان. الوغ فوقاش كيكون عندنا دو بولينوم بحال كيو اي بي، فوقاش كيكونوا متساويين؟ سي سولمون سي جميع لو كونفيسيون ديالهم متساويين. بوغ توت اي ابارتيان ا ان، فان ا ان كيساوي لنا بي اي، يعني ان ا زيرو، كتساوي لنا بي زيرو، ا 1 كتساوي لنا بي 1، ا 2 كتساوي لنا بي 2، اكسيتيرا، باش نقولوا على بولينوم انهم متساويين، مزيان. الوغ دابا نشوفوا لا سوم، المجموع بسيط. دونك غنعطي اكزومبل، ولا نعطي اكزومبل اون جينيرال، نعطي غير بالرموز. دونك عندنا ان لا بولينوم الاولى بي دو اكس كتساوي لنا ا زيرو بلس ا ان اكس ان. نبسطو شي حاجه بسيطه بحال هكا باش ما نطولوش. كيو دو اكس كتساوي لنا بي زيرو بلس بي ان اكس ان، صافي، مزيان. الوغ بينا لا سوم ديالهم، المجموع ديالهم بي دو اكس
بلس كي دو اكس. سي سامبلومون المجموع ديال دو بولينوم ساهلين اللي عندهم نفس الاس بحال هادي زائد هادي، كنديرو ا زيرو بلس بي زيرو صافي بلس، وهنا اللي عندهم نفس هادو كنجمعوهم بحال قلتي كتعملو باكس اكس اس ان، دونك كتعطيك ا ان بلس بي ان سي سامبلومون ديال اكس اس واحد. سي سامبل، هذا هو لاصوم المجموع. دونك حنا عرفناه بهاد المجموع هادي. دونك الا جينا نطبقو لا غولاسيون سويفون بي بلس كي اشنو كتساوي لنا لاصوم من ك. هنا قلت لك حتى لانفيني على حساب اشنو الكره تلقاها بحال هكا، اما عندنا في هاد ليكزومبل راه من ك ايكال زيرو حتى لو ماكسيموم ديال لو دوغري بجوج. شكون هو لو دوغري بجوج اللي كبير عليهم؟ واحد واحد، دونك واحد نيز. دونك ديال اش ديال ا زيرو اكا بلس بي كا. هادشي كامل مضروب في اكس كا. اجي نفتحوها نشوفو، غنعوضو بصفر، يعني غتعطيك ا زيرو بلس بي زيرو على اكس زيرو بلس عاوتاني الكونتور غادي يمشي لنا لان، غادي يعطيك ا ان بلس ان بي ان على اكس ان. مزيان، هادي اكس اس صفر كتساوي واحد، يعني تبقى لنا ا زيرو بي زيرو زائد ا ان بلس بي ان فوا اكس. اكس اس واحد هي اكس، دونك هادي هي هادي. دونك كيما شفتو اكس اس ان راه هي اكس. مزيان، هادي بي سي تري بيان. انا نشوفو الضرب. بالنسبه للضرب دو بولينو نفس الفكره، غنعطيو نفس الفكره نيت حتى نديرو لا ديفينيسيون ديالنا كما العاده. الوغ الضرب الا كان الضرب غنديرو الضرب عادي كما عارفينو حنايا. ها هو ا زيرو بلس ا ان اكس ان غنضربوه فاش في بي زيرو بلس بي ان في اكس ان، نشوف شحال كيساوي. من بعد نشوفو لا ديفينيسيون ديال هذا في هذا. دونك هذا كنضربوه في الطرف كنشرو ا زيرو في بي زيرو زائد هذا في هذا، يعني ا زيرو في بي ان اكس ان، دونك زائد هذا في هذا يعني ا ان اكس ان فاش صح هذا نضربوه في هذا يعني في بي زيرو غنديرو اكس ان. دونك هذا في هذا يعني ا ان في بي ان في اكس شحال اكس في اكس، يعني نديرو لا صوم ا زائد ا يعني كتساوي لنا جوج. مزيان. الوغ بالنسبه بعدا نسينا ما درناش لا دوغري. دونك الدوغري ديال بي بلس كي كيكون، دونك قبل ما نرجعو سير بعد نكملو نرجعو لهادي. دونك الدوغري اشنو قالنا في الكور؟ قالك الدوغري دو بي بلس كي مالو كيكون اصغر او يساوي لو ماكسيموم ديال اش ديال لا دوغري دو بي او دوغري دو كي. فهمتوا؟ دونك عندنا واحد دو بولينوم اكزومبل بحال 5 اكس او كاري زائد جوج اكس زائد واحد. هادي بولينوم الاولى سميوها بي. وعندنا واحد لا بولينوم الجوجة سميتها نقولو سميتها 6 اكس و 6 زائد 5 نبسطوها بحال هكا. دونك فإن هذا كيعني أن الدوغري ديال المجموع ديالهم إلا درنا زائد هذا دونك كتبقى الدوغري كبير. شكون هو هذا زائد هذا؟ دونك كيبقى هي 6 نيت الدوغري 6، فإن أكبر أو تساوي لو ماكسيموم. شكون هو الماكسيموم؟ عندنا هنايا الدوغري كبير بالنسبة لبي هو جوج، الدوغري كبير بالنسبة لكي دوغري دو كي هي 6. شكون اللي ماكسيموم؟ هو الكبير هو 6. دونك راه 6 أكبر أو يساوي 6. صافي. علاش داروا اكبر وتساوي؟ تقدر يكون هنا لا اكزومبل يكون هنا بحال قلتي هاد البولينوم كتساوي ناقص 5 اكس اس 2 زائد جوج بحال هكا. صافي. دونك حيت نديرو المجموع هذا زائد هذا اشنو غادي يعطينا؟ بي بلس كي شحال غادي يعطيك؟ غادي يعطيك هذا زائد هذا صفر، غتبقى لنا جوج اكس زائد جوج زائد هو واحد هو 3. يعني الا جينا نحسبو الدوغري ديال بي بلس كي غادي نلقاوها كتساوي لنا ان، يعني الدوغري هو اكبر اس يعني ان. فهمتوا؟ سي تري بيان. اما بالنسبه للماكسيموم اكبر دوغري بالنسبه لبي اي كيو شكون هو؟ هو جوج، هو اكبر دوغري بالنسبه لجوج، هما بجوج جوج، دونك لو ماكسيموم هو جوج. دونك يعني كما كتشوف ان ما كيتساويوش. صافي. يعني ان الدوغري ديال بي بلس كيو دائما كيكون اصغر او يساوي لو ماكسيموم ديال بي اي كيو. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي في الكور. مزيان. دونك هادشي اللي كاين في الكور راه كنشرحه.
الشيء اللي كاين في البي دي اف راه كنحاولوا اننا نشرحوه مزيان. الو نكملوا. دابا بغينا الضرب ياك، دونك بقى لنا نجمعوا هادو نفس اللي عندهم نفس الاس، دونك ا 0 بي 0 هادي مع هادي غنجمعهم بحال قلتي غنعملوا. دونك غتعطيك ا اش هادي دابا ا 1 ا 0، دونك غتعطيك ا 0 بي 1 في اكس 1 بلس ا 1 في بي 0 اكس، عفوا حنا بغينا نعملو نيت ب اكس 1 زائد ا 1 في بي 1 في اكس 2. دونك بالنسبه للشرح، دونك شكون هي سي اي؟ هي هادي، دونك هادي هي هذا بلس، هادي هي سي 0، هادي هي سي 1، وهادي هي سي 2. صافي غادي نتاكدوا من داك من الحسابات. دونك لان انت سي 0 في اكس 0 يعني غتعطيك هادي، سي 1 في اكس 1 دونك غتعطيك هادي هي سي 1 في اكس اس 1، سي 2 في اكس 2 ها هي سي 2 في اكس 2. مزيان، غادي نتاكدوا بهاد الكتابات هاد. اشنو قالك سي 0 اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لا سوم ديال اش ديال كا ايكال 0 حتى لاش حتى الاي، حتى الاي شكون هي اي في هاد ليكزومبل؟ هي 0. مزيان، ديال ا كا في بي شكون هي اي؟ هي صفر ناقص كا. مزيان، شنو كتساوي لنا؟ غنعوضو بي بالصفر يعني غتعطيك ا 0 فوا بي، كا غنعوضوها بالصفر غتعطيك بي صفر. واش نزيدو؟ لا، حبسنا حد الصفر، راه قالك هنا حبس حد الصفر صافي. هذه هي سي 0 هانتوما كيما شفتوها، ها هي سي تري بيان. غنشوفو دابا سي 1 واش غتعطينا نفس النتيجة، هي لا سوم من كا ايكال 0 حتى لاش حتى الاي حتى الان. مزيان، ديال اش ديال ا كا ديال بي 1 ناقص كا. متفق معايا؟ مزيان، شنو كتساوي لنا؟ غنعوضو بالصفر يعني بي صفر فوا بي 1 لان واحد ناقص صفر غتعطيك 1 بلوس راه لا سوم مازال ما وصلنا ل 1 هذا نعوضو عاوتاني 1. الوغ ب 1 يعني ا غنعوضو يعني واحد ناقص واحد يعني زيرو. مزيان، دو ما صافي غنحبسو حد راه كنحبس حد دونك هذه هي السي ها هي كما كتشوفوا صافي. دونك دابا نحسبوا اشنو نحسبوا، بقات لنا سي 3 سي 2 اشنو كتساوي لنا؟ لا سوم 2 من كا ايكال 0 ديال ا كا حتى بي 2 ناقص كا. سي تري بيان، غنحاولوا اننا نحسبوها ونشوف شحال تعطينا. غنعوضوا بالصفر يعني غتعطيك ا 0 في بي 2 زائد غنعوضو عاوتاني بواحد ا واحد جوج ناقص واحد هو بي واحد زائد جوج ا جوج بي صفر. سي تري بيان، دونك هذه هي سي 0 ها هي. دونك كما كتشوفوا ها هي ا 1 بي. هتقول لي هادو اشنو كيديروا هنايا؟ عندك بي جوج راه كتساوي صفر و ا جوج كتساوي صفر. عندنا بي جوج كتساوي لنا صفر اي ا جوج بي ا جوج كتساوي لنا صفر و بي جوج كتساوي لنا صفر. داكشي علاش هذا مشى للزيرو وهذا مشى للزيرو وبقى لنا ا 1 في بي 1 كتساوي لنا سي 2. علاش ا جوج كتساوي بي جوج؟ لان ما عندناش. دونك هنايا راه بلوس، الا جينا نكملو البولينوم هنا راه بلوس ا 2 في x2 يعني إلى A2 هي A2 في x2. دونك هنا A2 هي صفر بحال قلتي بلوس صفر، صفر في x2 راه صفر. لا ميم شوز هنا بلوس صفر في x2 يعني أن A2 غيساوي لنا صفر و B2 حيت ما عندناش ما كاينش عندنا في المعطيات، دونك يعني أنه كيساوي صفر. مزيان، لا ميم شوز بالنسبة ل A3 كيساوي صفر، أس مليون مليون راه كيساوي لنا صفر لأن ما كاينش سي سامبلومون. الوغ هادو هما فيما يخص لا سوم. بالنسبة للبرودوي سكالير يعني عندنا واحد لا سكالير لامدا ابارتيان اكا. إلا ضربناه في بولينوم فإنا كنضربوه في جميع لي كونفيسيون سي سامبلومون. يعني إلا ضربنا هنا واحد جوج هنايا راه غادي نضربوه هنايا جوج جوج جوج، دونك كنضربوه في توت لي كونفيسيون اللي عندنا. لا ميم شوز ضربناه في 10 غنضربو هادي في 10 نضربو هادي في 10 نضربو هادي في 10. دونك هذا ما كاين صفر صفر.
نضربوا هذا دونك كنضربوا في توت لي كونفيسيون. هادشي اللي كاين في هاد البارتي الاولى. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكمله ديال الكور ديال لي بولينوم